طبعا الشخير موضوع مختلف تماما عن موضوع الحساسيات. واحدة من مسببات الشخير هي الحساسية، لكن الشخير اللي يسببه عدة عوامل ومنتشر جدا عندنا في المجتمع السعودي. اللي يسبب الشخير اما انسدادات في الانف او انسدادات في منطقة الحلق مثل اللهات، يمكن تسمعون الترهل في منطقة اللهات او تضخم في اللوز، او يكون سبب الترهل في المنطقة اللي تحت اللهات، منطقة الحنجرة واعلى الحنجرة. قد يكون سبب التضخم في بقاع اللسان اخر اللسان. واهم من هذول كلهم الوزن. زيادة الوزن معناه مباشرة في شخير وانقطاع تنفس. يعني ما فيه دايم اللي عنده شخير نصيحتي له نقص وزنك. سوي ربط. لا ما ننصح طبعا ما ننصح بالربط مباشرة. يمكن زملائنا حقين الربط يفيدون، لكنه نقص وزنك حتشوف الشخير باذن الله تعالى يتحسن كثير. عاد الله يعين. الله يعين. ما حينحل. طبعا الشخير ولا اقطع واردك، الشخير معنا اتصال. تفضل. الشخير بالنسبة لنا هي عبارة عن مشكلة اجتماعية بين الزوج وزوجته، أو الزملاء اللي أطلعوا مع بعض صكوا عليه بغرفة الحالة لأنه شاخر. لكن يهمنا أعرف لك واحد يا دكتور لازم تهز المركع عشان يسكت. لكن يهمنا انقطاع التنفس. إذا كان يعني متزامن مع الشخير انقطاع في النفس، وهذا دائما الزوجة تقول ترى تمسك نفسك شوي ثم تشهق وتصحى عشان تتنفس من جديد. هذه لا، هذا مباشرة لازم تراجع زملائنا حقين طب النوم علشان نعرف مستوى انقطاع التنفس وتاخذ له علاجات في أجهزة معينة مساعدة لك وقت النوم. لأنه على المدى الطويل، على المدى 10 إلى 20 سنة، اللي عنده انقطاعات في التنفس لها تأثير سلبي على القلب والرئة. يا سلام. لذلك لابد تعالجه بشكل يعني بشكل قريب، ما تخليه. في بعض الشخير يكون من سبب النوم، المخدة، من أكيد الوضعيات. أي الوضعيات. صحيح. الوضعيات لها أحد أسباب. طبعا معروف الوضعية النوم على الظهر هذه أكثر وضعية يكون فيها شخير. وضعية الجنب تكون أقل. شبكة المجد، القنوات الآمنة للأسرة.